بارك الله فيكم. يسأل عن هذه العبارة في دعاء الاستفتاح: وتعالى جدك، ما معناها؟ جزاكم الله خيرا. تعالى جدك، تعاظم مجدك وغناك يا الله. فالجد يراد به العظمة كما يراد به المال. الجد يراد به المال، وأما الجد فيراد به هنا العظمة. فمعنى قوله تعالى جدك أي تعالت عظمتك ومجدك يا الله، وهو ثناء على الله سبحانه وتعالى. نعم، جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم.